بسم الله الرحمن الرحيم. يا مبيد يا ودود يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا بعيد يا قريب يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا حنان يا منان يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا مصور يا مفيد يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا مدبر يا شديد يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا قاضي يا عادل يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا وكيل يا كفيل يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا مجيب يا رقيب يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا حسيب يا بديع يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا فاصل يا واصل يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تبارك ربنا وتعاليت. يا مبيد يا ودود يا دائم يا رؤوف يا رحيم. يا
بعيد يا قريب يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا حنان يا منان يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا مصور يا مفيد يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا مدبر يا شديد يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا قاضي يا عادل يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا وكيل يا كفيل يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا مجيب يا رقيب يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا حسيب يا بديع يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا فاصل يا واصل يا دائم يا رؤوف يا رحيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم الحمد لله رب العالمين أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت.